فخلينا ندخل على ابديت وابديت فيروس. هنطمن تماما دلوقتي ان شاء الله ان هو بيعمل ابديت. ارجو ان هو ما يكسفنيش. طبعا الحمد لله ما كسفنيش الراجل. 14 ميجا وهيعمل داونلود للابديت 14 ميجا. تمام. بعد ما بيخلص مرحلة الابديت في حاجة مهمة جدا هعملها. انا لازلت لحد دلوقتي not stable، انا لازلت لحد دلوقتي مش مستقر. ما اقدرش اعتمد فعلا على الاوبريتنج سيستم بتاعي على افتراض ان في فعلا فيروس. مش هينفع اعتمد عليه حتى بعد ما هو ما الانتي فيروس بتاعي يعمل ابديت. انا هطمن فعلا ساعه ما الانتي فيروس يعمل تشيك على الداتا بتاعتي على الاوبريتنج سيستم والداتا اللي موجوده على الهارد ديسك كلها. ساعتها هطمن 100% ان الداتا بتاعتي نظيفه تماما. فخلينا ندخل على النود. دبل كليك، دخلت عليه دبل كليك. هدخل على كمبيوتر سكان وكاستم سكان. ومرحله مهمه جدا الحته دي هقول لكم عليها. كنت هقول لكم يا ريت حد يفكرني. هندخل على سيت اب. ده برضو نفس القصه يا جماعه، مور ستريكت. تمام. انا دخلت على سيت اب. خلينا نقول خطوات تاني. كمبيوتر سكان، كاستم سكان، سيت اب، واخليها مور ستريكت. اوكي. وهعلم على كله ماي كمبيوتر. اي حاجه متعلم عليها صح في في الويندو اللي موجوده قدامي دي هيعمل عليها فعلا تشيك على الفيروسات. وهقول له سكان. هيبدا عمليه السكان. دي الداتا او الفايلز اللي هو بيتشيك عليها. 0% دي على السي، فكل بارتيشن هيطلع لك 0% لحد ما يكمل 100%. هو كده دن للبارتيشن. بارتيشن واحد not for الهارد كله. تمام. هيبدأ يعمل تشيك على الهارد ديسك كله، واي فيروس هيتشوفه هيتغير الصفر هنا لواحد، اتنين، تلاتة، اربعة، حسب عدد الفيروسات باللون الاحمر. انا كده يا جماعة خلصت الفيديو بتاعي. بتمنى يا رب ان انا اكون وفقت بجد. اخر حاجة، الحاجة الصغيرة انا كنت عايز اقولها لكم عليها، اقول لكم عليها، اسف. هننزل برنامج ان شاء الله. البرنامج ده اسمه Advanced System Care. البرنامج ده بيتشيك على الاوبريتنج سيستم بتاعك كامل. بيتشيك على الريجستري، على الميل وير، على بيعمل ديفريجمنت، بيعمل حاجات كتير جدا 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 جدا. مهمة البرنامج ده احنا بننزله. شفت، كنت هنسى العلامة الصفراء. مهم، هقولها لكم دلوقتي. لكن مهمة البرنامج ده Advanced System Care احنا بننزله عشان نضمن ان احنا مور مش secured، لا مور secured للانتي فيروس، مور stable. انا واصل لدرجة استقرار كويسة جدا. هو ده اللي احنا هنعمله ان شاء الله الفيديو الجاي، او حسب تقييماتكم وحسب تصويتكم على الفيديو الجاي ان شاء الله، اذا كان هيكون فيديو ولا صور. اتمنى ان انا اكون وفقت معاكم. وللمرة الخامسة كنت هنسى ازاي هنشيل العلامة الصفراء. يا جماعة حد يفكرني يا جماعة، والله العظيم عيب قوي كده. هو الراجل ده مطلع علامة صفراء ليه؟ operating system is not up to date. طب انت مالك بالاوبريتنج سيستم؟ خلينا ندخل على F5، نمنع الراجل ده ان هو يتشيك على الابديت بتاع الاوبريتنج سيستم. ننزل هنا سيستم ابديت. دي F5 يا جماعة اللي احنا برضه كنا دخلنا فيها على انتي فيروس وسيت اب وخلينا مور ستريكت. فهننزل على سيستم ابديت ونقول له هنا نو ابديتس. تمام، نو ابديتس، واقول له اوكي. هتتشال العلامة الصفراء المستفزة اللي احنا شفناها مع بعض. يا رب اكون وفقت معاكم، واتمنى يا رب كلكم تكونوا استفدتوا فعلا من الفيديو. اتمنى ان الفيديو يكون سهل بسيط، وبالتوفيق لينا جميعا يا رب ان شاء الله. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.